ومساء الخير على الحلوين. الحق ايش صاير اليوم؟ انصحك تتابع هال story للنهاية. طبخ اليوم طرقاعة. الحق هلا وكل الهلا. اليوم دجاج 65 على طريقة الشيف ابو فاضل. مو 65 كله صبغ ما شنو يضحكون عليه، ما عندنا اصباغ والسوالف. راح نسوي لكم دياي 65 طبيعي، بس مو الصغار، لا، راح نسوي انصاص. الدياي راح نقصها نصين. شلون؟ الحين اقول لكم. شيء اسمع المكونات واخذ الجديد. ديايتين، تحط جدر ماي حار، تقصر راس بصل ناعم صغار، وعندك ثوم وزنجبيل راس براس، وعندك هني حبة طماط، وعندك هني راسين بصل تقصهم خيوط. وهذه البهارات الحين اصورها واكتب عنها. زيت، 2 معجون وروب، بس ما عندي روب حطيت لبن. طبعا الدياي يا جماعة انصحكم دياي خزان، هذا نازل جديد بوديتش، شيء مو طبيعي. دياي غسلناه بماي، نظفناه، غسلناه شنو؟ غسلناه بخل التفاح، خل التفاح يذبح الصفرة. الحين شو نسوي؟ ننزل الديايه، اي ري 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 ماي حار. الحين راح نعطي الديايه تقريبا من نص فوحه الى 3/4 فوحه مع اليلد، ما نشيل اليلد، اقول لكم ليش. وراح نسوي صوص، مو صوص بابا، غلط بابا، تبي تسكتني انت؟ صوص. راح نسوي الصوص مال 65 طبيعي ولذيذ، ماكم شغل باللون، ترى اللون كله اصباغ صناعية مو زينة. طبعا هني عندنا راس بصل سكينة، يبو سلم دلبه، قطع داخل بس على الصفاره شوية وخله، سكر جدرك. شوف تقول لي مخيم، تقول لي كشته، اخليك تطبخ غصب. طيب ماكو، روح تعال وانتي يا العوبه حركي نفسك شوي، قومي طبخي. شوفوا الفرن، شوفوا يلق يلمع. يلا انا بشوف اللي يسمونه ابو سهم هذا، ابي ينفجر. نقول على البهارات شنو عندنا هني؟ بهارات مخلوطه، حطيت عليها قفشه كاري، ليمون اسود، هيل، كمون، صبغة زعفران، فلفل اسود ودارسين، وعندنا زيت. الحين خليه بمقله ونبلش بالصوص مال شو اسمه 65. طبعا هذا راح نستعمله حق الصوص، لكن هذا راح نسويه بعدين نحمسه ببصل وزعفران وشغلات كذي عشان نحطه فوق الديايه. نبلش نسوي الصوص، نحط زيت بمقله، ننطره يحتر ونقط عليه اغراضنا ونضبط شغلنا. احتر دهنك، اسمع الترب، اسمع الترب. اوه وين ملاسي؟ كاهو الملاس، ما علينا. جيب ثومك وتجيب زنجبيلك، اسرع سريع، ها تحبسهم، تقولبهم عدل، تنهنهم، لأن كل شيء ناعم نقط الطماط، فالبصل قصينه ناعم وايد فبسرعة راح يستوي، فما علينا. نبي الطماط يذوب احنا شوي، لازم يتذوب الطماط كلش، فتحمسه عدل على ما يصير مريس، على ما يصير هريس كلش. شوف انا تبيني اطبخ، بس هذا لا توخر عني، اذا وخرت عني ما اطبخ، كيفي ضابط، كيفي نجمه. والله العظيم الاكلة هذه يا شباب والله حق مخيم، تدري شنو فيها؟ زنجبيل، تدري شنو تدفيك، وسهلة وسريعة. قل له يا سيف قص لي راس بصل، يا سيف قص لي راس بصل، وعطنا وش اسمه، واحد ناعم وواحد خيوط، وطماطه واحدة، وقوم اطبخ بس. انا بس اللي مأخرني هني ان الطماط يتذوبل، بس ابي الطماط ينهرس كلش عشان احط المعجون. الحين يمو عليك الف ليلة هلا الله، بسم الله عليك، شو تسوي؟ تقط البهارات اللي خلطناها، عشان البهارات هم ترى لازم تستوي، وتحوف مقلاتك، تحوفها حوف يمه. هذه يعني واحدة تعلم ولدها اللي يدرس برا، شوف يمه تحوف مقلاتك، تحوفها كذي، من تحوف مقلاطك يمه، مقلاطك ولك احكي عدل عابتها الحلق. المهم تذب المعجون خويا. خلك طبيعي. نحط القوطي الثاني المعجون، قوطيين معجون طبعا حق ديايتين، ونحوس. تحمسه عدل الصوص مال 65، تحمسه عدل. هذا بعدين اقول لكم ايش راح نسوي فيه. وده هسه نذوب عليها قفشه مال زبده، تعرفون هلا الزبده؟ هاي الزبده، زبده مال لورباك، اكو قليل ملوحه وفي. وشو بدنا نعمل هين يا زلمه؟ بدنا نكلب الزبده هيك لين هذا شو اسمه، كل معي لين تذوب. شوف كسرت الزبده ميتها. نخلط. قال يعني شقل تعبت، يعني دمرونا تدمر. يقول من عبرت ارتاحيت، رجلي انكسرت. طبعا المفروض روب، بس انا ما عندي روب، راح احط لبن عادي. اللبن والروب واحد ترى، ما في اختلاف هي. مالكم شغل باللون الابيض، الحين يرجع احمر. قوطين معجون وبهارات، بس شويه شوف يصير غامج راح يرجع احمر، بس يعطي نكهه حلوه. نملح دياينا شوي، مو وايد، نملح الماي بس عشان يتملح الدياي، ونملح صوصنا كافي. طبعا هني راح تطلع القشوه شوي مال سفرة الدياي، وشي الماي راح نقطه، ما راح نستعمله، فعشان كذي زفر مو زفر الماي ما يهمنا، ما راح نطبق فيه عيش ولا شيء، فنشيل. هذا الصوص مال 65 صار عندنا جاهز، مجرد انه يستوي الدياي شوي على النص راح نقص الدياي بالنص ونتبله بهذا، بعدين راح نقلب. وبعد ما نتبله بهذا عدل ونخليه يتشرب منه بلون 65، نعطيه ذيك القليه الطيبه. بس هذا الحين تنهنه وانخلط وصار زقرتي. شو تسوي؟ ضف عليه وسكره وخله لين يستوي الدياي عشان يبرد، لا تحترق ايدك وانت تتبل الدياي. الحين شنو عندنا؟ دور البصل، نبي نكرمل البصل عشان الحشو نقطه فوق شنو؟ الدياي بعدين بال finish. طبعا احنا عندنا العيش منقع، نقعنا عيشنا والعيش منقوع، والجدر هذا ما ينحط له بهارات، خلي الدياي نفس ما هو، اللهم بصله بس وخليه يفوح. عيشنا منقع، راح نسوي عيش مشخول زعفران بس عادي، عرفت؟ اذا تبي تحمس خضره، تبي تحمس شيء كيفك، بس انا اقول سوي طريقتي احلى. سامعين اللي يقول وشلونش فديتش فديت خشمش؟ اسمع الايش ايش، شايات وطباخ حاضرين. المهم نكرمل البصل يا جماعه. حق مخيم اللي يبيني ترى اطلع ب50 اذا يبي اطبخ، مو اطلع ب50 لا اهفك بهذه، لا شنو 50، ركيس ركيس شويه، 50 شويه. الحين شو نسوي؟ بصلنا قاعد يتكرمل، نطلع الدياي ونقصه بالنص. شلون نقصه بالنص؟ شوفوا انا ديايتنا وايد شوي شوي عور الظهر، اي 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 ازدحني مو خيتي. نقص الدياي بهالطريقه، سكين او تبي تقصه بمقص كيفك، قصيناه نصين، هذه الطريقه. حلو، تقص من فوق مقص او سكين، بعدين تحت سكين. الحين شو نسوي؟ حطينا قصصناهم، حطيناهم بطاسه صغيره، الصوص اللي سويناه نصبه على الدياي، نخلي شويه بس. الحين عاد نتبله ونقلبه عدل، خله يشرب الصوص عدل، ونجاب العيشنا شوي، بعدين نرجع له. عرفتوا الشويه هذه حق شنو؟ الشويه هذه نشيلها وين نحطها؟ نحطها هني عشان تعطي طعم ونكهه. بعد ما تكرمل البصل نحطها. شوفوا بصلنا صار شحلاته، بس بعد يبي له تكرمل، خله يذوب الكلش يسود. بس فركناه الحين وعدلناه وضبطناه، نخليه شوي يتنهنه ياخذ طعمه، بعدين راح نقليه. بس الحين شو نسوي؟ نروح حق العيش، نحط ماي حار خليه يفور بس. هذا ماي نحتر وقلب، نملحه، نملح الماي بس. بعد ما ذاب الملح والماي حار شو نسوي؟ ننزل عيشنا. هذا العيش نزلناه، كل شوي شنو نسوي؟ نقلب. صحيح الماي حار بس العيش بارد شويه، بس شنو صار هني؟ طخ الماي، عطى دقيقه بس يرجع يقلب. من يقلب كل شوي ترفع وتعض العيش. عزيزي المواطن ركز على كلمه عيشه، مفرد عيش، تذوقها تشوفها يابسه تقرط ما تقرط، خضروات. شوف العيش شلون قاعد يقلب، يقلب. كل شوي ترفع كذي، تشوف الحبة نثريه مو نثريه، شوف انثرت، تذوقها. عيش عينك ميزانك. شوف الحين قاعد يقلب وشوف الحبة شلون نضت صارت طويلة. شوف ترفع بالملاس وتذوق. بس الحين شغل. ردينا عيشنا بالجدر، زين، نار هادية، ونحط حديده ونار هادية ونخليه خدر بروحه. بس ما نستغني عن الخلطة السحريه، ماي ورد وقفشتين عداني وصبغه زعفران وزعفران وشوية هيل، بس هيل نتفه. هذه تخلي العيش خنين. نصب على العيش كذي، وعاد سكر العيش خليه خدر شوي وبس. الحين عاد نرجع حق شنو؟ هذا راح نبلش مقلة، صب زيت، راح نقلي، يحتر الزيت ويحتر زيتنا. شو نسوي؟ اي هذا التنهنه، والله العظيم هذا التنهنه. هذا ببال هنا بلش. هذا 65 دجاجة 65 تمهاري ميري كارو. انت كلب. نقلب الدجاجة على الوجه الثاني وندعها تتحمر. نعم حوف يعني على جنب مني خليه يستوي عدل. اي مو تقول طلع مو مستوي، تقلي تقلبه عدل، تنهنها عدل. في صوص راح يزيد عندك، يزود كله يزيد عندك، تحطه مع الدهن هني عشان هم يعطي الدياي لون اكثر طبيعي بدون اصباغ احسن لك. شو نسوي؟ نسخن البصل مالنا المكرمل عشان راح ننشب، لان استووا ثنتين والحين هذول راح يستوون بعد، راح ننشب عيشنا فنسخن البصل. حطينا الديايتين، طبعا نشبنا عيشنا هني وحطينا عليه ديايه واحدة، بقت ديايه هني راح احطها واوريكم ال finish. من المقله لوين؟ ماكو حار بحار حار بحار حار بحار، وعطى كذي. الحين شو تسوي؟ هني حق شنو؟ هذا طبق اليوم من مطبخ الشيف ابو فاضل، دياي 65، لكن على طريقتي مو الطريقة الهندية، زين، بس الطعم واحد وبدون اي الوان صناعية.